خويا الطريق عندنا حنا مقطوعة من هنا، من باب جنان حتى لباب دماطين، على بعد 6 كيلومتر، 6 كيلومتر ونص. دابا الطريق هذه كلها تراب. هاد الطريق كلها تراب وادريب، في الشتا كدريب كيطحى فيها الغيس، ما كان البوطه ما كنصيبو منين نجيبوها. وهاد الطريق فوقاش كانت هاد الطريق هذه؟ الطريق التاريخ ديالها قديم، حنا الوالدين ديالنا ما كيعقلوش عليها، كيصابوها مصاوبه قديمة كانت. هذه كيسميوها، حنا كنسمعوا كيسميوها الطريق الرابطة ما بين فاس ومليليه، كانوا كيدوزوا عليها الكاميونات والكيران وسميتو في الاستعمار. هادشي في الاستعمار. واه. يعني كانت كدوز من فاس لسيدي احمد الزروق. هذه كتجي من هاد تجي على التول وتمشي من هنايا وتمشي على ثلاثة تريبه وكتلاقى مع الطريق اللي طالعه للناظور. واه. واه. وبالنسبة لهاد الطريق هذه علاش ما بغاوش يصاوبوها لكم؟ الطريق هذه حنا صوبنا هاد الطريق هذه تقطعت، هي كانت ماتت، صوبناها حنا في 83 غير متطوعين، طلبنا القبايل اللي عاونونا فيها وخدمنا فيها. حنا راه خدمت فيها هاد الجماعة كلها ديال الجماعة من هنايا، من ولاد بن عزوز، من فاتنا، عاونونا شهر وحنا خدامين فيها، 83 شهر وحنا كنخدموا فيها غير متطوعين. دابا نتوما بلا ريال بلا جوج بلا هاد الجماعة ديالكم شنو سميتها هاد الجماعة؟ هادي سميتها قشامره، هذيك هناك ولاد بن عزوز، هذاك داك الدوار هذاك راه سميتو ولاد بن عزوز. والدوار الفوق كيجمع يفاتنا، الدوار دي فاتنا راه اللي بعيد من الجهة الاخرى راه من هناك. هناك جامع الخمسين. هاد الجهة عليها جامع الخمسين. اييه. اييه. حنا ما خدو ما عندنا حتى شي حاجة. دابا حنا بغينا نعرفوا هاد الطريق شحال كتخدم، يعني شحال كتبقى عليكم مقطوعة وشحال كتبقى تخدم؟ الطريق هادي كتخدم اسيدي، كتخدم من ها هي دابا هذا شهر 5، ها هي مازال مقطوعة. فين مقطوعة بلاصة دابا؟ فين كاينه؟ مقطوعة من هاد الجهة، واحد البلاصة كيقولوا من هاد الجهة في الباب جنان، من هاد الجهة مقطوعة كلها، ومن هنايا من هاد الجهة هو من هاد الواد لهنايا مقطوعة من هنا من هاد الجهة، جهة الباب ضماطين هنايا في هاد الجهة، جهة عيزمايم، عين سمانه، عين سمانه، عيزمايم، سميتو عين مسعود، هاد الجهة كلها مقطوعة هادي. جنان الرمان. أجنان الرمان. واه، وجنان الرمان مقطوعة على جنان الرمان، هادو هنايا شي 4 دوار كلها مقطوعين عليهم هذا الطريق. تا جنان الرمان هما هادو، هاد الدوار هذا اللي هنايا، هذا اللي بان لك هاد الدار هادي. هادي. هذاك هو جنان الرمان، طالع من تما حتى لهناك، راه كاينين الناس في الجبل هناك، وكاينين ولاد بن عزوز عاوتاني هادو اللي هنايا هما من الاخر اللي هنا، وكاينين غايبين الديور لهاد الجهة غايبين. دابا هادو هنا ولاد بن عزوز، هاد الديور هادو هادو ولاد بن كيبانوا. عزوز هادو. هادو. واه، ولاد بن عزوز. وهذاك الجبل اللي قدامنا؟ هذاك هسكوره. جبل هسكوره. واخا سيدي واه. مزيان. دابا قلتي هاد الطريق بانها كتقطع عندكم. هادي دابا في الشتا كيفاش كديروا؟ في الشتا كنمشيو على الغابة، والغابه فيها الحلوف وما تقدرش تمشي. دابا حنا ما كنقدروش نخرجوا في الليل. دابا كتطلعوا الجبل الجبل. واه. راه الحلوف ضرب لنا هنايا شحال الناس ضرب. ضرب شي 4 الناس من عين 3 من تصرايبه. ضرب 3 الناس ولا 4. من هنا طارب جوج الناس عندنا هنايا في هاد الدوار هذا، بعدا هذا طارب جوج الناس. واه. دابا وفي الشتاء كيفاش كديروا باش انه البوطه مثلا كتقطع عليكم، مجموعة ديال الحوايج كتقطع عليكم، كيفاش كديروا تنقلوا الا مرض لكم شي واحد كي غديروا في الشتاء؟ شوف دابا حنايا البوطه حنا ما كتخصوش غير من البوطه، حنا بزاف ديال الحوايج اللي مخصوصين منا. حنا مخصوصين من البوطه، مخصوصين من الطحين. حنا شحال من واحد عنده الزرع وكيبقى بالجوع، ما عندوش الريحة فين ما يطحن. عندوش فين يطحن. ها عندنا الريحة في جامع 50 ولا في بمروج، والطريق مقطوعة فيها الريب رايبه، كدير البهيمة ديالك تغرق، تهز على ظهرك بزاف عليك. حنا المريض هنا كيمرض كنهزو على قفانا ونديوه، اما نديوه لجنان ب4 الكيلومتر او 5 الكيلومتر، ولا نديوه لهاد الجهة عاوتاني لبضماطين. شحال من واحد مرض ديناه. وهاد السبيطار اللي كاين في باب مروج كي داير؟ واش فيه شي طبيب ولا شنو فيه ولا؟ السبيطار فيه الطبيب فيه كل شيء، ولكن ما تما بو سبيطار ما كيعمرش مزيان، ما كيعمروش مزيان، مابقاش ما مشيت سميتو. دابا هاد الدراري كيمشيو من هنايا كيسردوهم لتازا، يعني ما كيدير لهم حتى حاجة. ما كيدير، كيمشي لعندو كيمشي سميتو. انا مشيت مع واحد الدري من تحت، من هنا من تحت، مشيت معاه انا وشي دراري، ديناه قالوا له هو لتازا. عمر رئيس الجماعة جا عندكم لهنا وقال لكم واش خاصكم شي حاجة، ولا القايد ولا السلطة، ولا قالوا لكم اودي واش شنو خاصكم ولا شنو شي حاجة؟ الرئيس ما عمرو جا لعندنا لهنايا، حنا مشينا لعندو. حنا مشينا لعندو واستشرنا مع الطريق وسميتو، قالنا حنا قالنا بعدا ما نوعدكمش، بعدا ما نوعدكمش على الطريق. علاش؟ ما نعرف، قال لك ما نوعد، قال لك انا غادي نخدمها ولكن ما نوعدكمش عليها. والسلطة شنو كتقول؟ القايد ورئيس الدائرة شنو كيقولوا؟ دابا السلطة رئيس الدائرة مشينا لعنده قال لك يا سيدي انا غادي نهضر مع القايد ونهضر مع الرئيس وسميتو، ومشينا لعند القايد. فاش هضرنا معاهم سميتو، كاينه واحد نص كيلومتر، واحد الكيلومتر ولا نص كيلومتر ما بيننا وبين التصريب، قال لكم ما غيخدموهاش. دابا هادشي غير اقوال، وما الخدمة راه ما كاينه، ما كاينه لا خدمة لا والو. هادشي غير اقوال اللي كيقولوا، هادشي غير كيقولوا. قال لك يا سيدي هاديك ما يخدموهاش، وغير هي في البلاد التصريبه، ولكن ما كاينش سكان التصريبه. شحال كاع كيلومتر ونص يعني؟ بشحال بقات من كيلومتر؟ كيلومتر ونص ولا ما وصلش الكيلومتر. لا، شحال من كيلومتر اللي بقات نتوما ديال تابعه للجماعة ديالكم ديال هذا الرئيس هذا؟ ما محسوباش، ما نعرف. حنا 5 كيلومتر عندكم. 5 كيلومتر ولا. ويعني هاد 5 كيلومتر علاش ما يخدمهاش يعني؟ واخا يخدم هاد 5 كيلومتر، الا ما كملش داك الكيلومتر ما عندنا طريق. لان المعلمين كيجي، حنا المدرسة، حنا بعدا ما كنستافدوش مع هاد المدرسة. المدرسة دابا الدراري ملي كنت حتى المعلمين كاين بعض المرة 15 يوم ما كيجي المعلم، لان ما عندوش باش يدوز، ما عندوش من يجي. تا هو الله يحسن العون، كيجي من سميتو كيصيب الغيس وسميتو ما عنده منين يجي. الا جا من هاد الجهة خصو يطلع على بامروج من نيهن ويطلع، كتزيد عليه 7 كيلومتر لبامروج، تزيد عليه 6 5 4 كيلومتر لباب ضماطين، كتطحالو في 10 في 12 كيلومتر ولا 14 كيلومتر باش يمشي على رجليها، على رجليه يمشي على رجلو ولا شنو؟ على رجلو. ولا يركب سميتو الباب ضماطين، شكون غيجيبوا للباب ضماطين؟ الطريق الرابطة ما بين السيد وبامروج. ومن هاد الجهة وفي الشتاء تكون داك هاد الطريق بعدا كتكون مقطوعة، هادي دواد الحضر كتكون مقطوعة، هاد كما عندها لا قنطرة لا والو، غير دايرين الكودرون، فاش كتجي الشتاء كتقطع، هي تقريبا بحال هادي يعني بحال. واه دابا انت غتقول لنا يعني نتوما كجماعة ديال قشامره شنو باغيين بالضبط؟ هاد المسؤولين انت غادي توجه واحد الرسالة للمسؤولين، حنا جماعة قشامره ها شنو خاصنا وها شنو خاصنا، وكنطلبوكم انه تقدوا لنا هادشي. حنا كنطلبوا من المسؤولين الله يرحم الوالدين الا قدروا يخدمونا. حنا راه الطريق حنا ضايعين من الطريق بعدا، هي الطريق الاساس ضايعين منا، وماشي غير الطريق، بزاف ديال المسائل حنا اللي ضايعين منا. حنا ضايعين حتى من الماء، كاينين العيون عندنا حنا غير ضايعين هنايا، كيجي الماء كيبقى تاهي في الويدان، ما عندنا لا سواقي لا الناس دايرين السواقي السيمه وكيستافدوا من الماء في الصيف سميتو. حنا الماء كيمشي في حاله غير تاهي، الطريق ضايعة ما كاينش، الحلوف كيهود ما كيخلي لنا حتى حاجة. دابا الفلاحة ما كيخليناش فيها الخضرة، ما بقيناش نلقيو الخضرة هنايا. سمعنا بان كاين شي ارض هنا ديالكم ما حرثتوهاش، لان الحلوف كيجي لها ما استفدتوش منها، ما حرثتوهاش كاع. دابا شتي من جرور الفوق ما كاينش اللي كيحرثها. انت الا بانت لك شي حارة الارض فيها خاوية، ما كيحرثهاش على حساب الحلوف، راه الارض الاخرى خاوية ما كيحرثوهاش على حساب الحلوف. يعني كاع اللي قريبه للغابه ما كتحرثش، اللي قريبه للغابه كلها كيضيعها، يحفرها الحلوف. واه. صافي، شكرا.